السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انت شو اسمك؟ انا ابو ريم اخوي. ابو الريم. أيوة. انت منين جاي؟ والله يا اخوي من دير الزور. لاي منطقة جاي؟ والله جاي ان شاء الله وانا على فيلق الشام. فيلق الشام. إيه طبعا الله كثر الله خيرهم، امنونا وشقونا وجابونا. انت من عند داعش؟ اي هاي اول. حطها حطها قدامك لشوف. بس مشان اسم. هات اترك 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 شوي. هاي مجموعتي، هاي جماعتي اغلبهم هون، طبعا بالتنسيق مع فيلق الشام. ليش انشقيت ليش؟ يازي ما يازي. يازي يعني دواعش، ايش الدواعش؟ ذبحونا ذبحوا، ما قام يقول لك يا كفرونا كل شيء، ضايقونا حيل، ضايقونا حيل. يعني حتى بالبيت صاروا يشكون بينا، احنا معاهم يشكون بينا. شلون كانوا يعاملوا الناس؟ شلون يعني؟ والله يا اخوي ما بي يشهد عليك 4 يزتونك من السطح، ما في مزح. هذول كلهم طالعين معكم؟ قسم طبعا من مجموعتي وقسم جاي من نسخين جايين، بس كنا تقريبا تنسيق فيلق الشام اخواننا الله يجزاهم الخير. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله.